السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما درنا الفيديو كيفية ترشيح لمقابلة أو مباراة تعليم، فاليوم إن شاء الله غادي نهضروا على المقابلة الشفوية. كنتمنى حظ أوفر لجميع المتبارين اللي تقدموا المباراة يعني التعليم، إن شاء الله حظ أوفر في الامتحان الكتابي. ودابا غادي نبريباريو الامتحان الشفوي، غنشوفوا des astuces اللي هما مهمين بزاف واللي ديما كيتحطوا في المقابلة الشفويه، وغنشوفوا شي حاجة يعني علاش خاصنا نركزوا ان شاء الله في المقابلة الشفويه باش ننجحوا. Donc نبداو ال présentation. ال présentation خاصها تكون professionnelle، خاصنا نكونوا تدربنا عليها مرات عديدة في البيت وقبل ما نلقيوها على les jurys. Donc يعني بالنسبة لل présentation كتكون باللغة العربية وباللغه الفرنسية، واذا امكن بلغات اخرى، ما اذا امكن علاش لا. اذا باللغة العربية راه حاجة سهله. Donc هنا غادي نشوفوا la présentation français. Donc غادي نكتبوا على هذا الشكل: je me présente، je m'appelle، كنكتبو سمياتنا وكنياتنا، je suis né le، كنكتبو التاريخ فاش تزادينا والمكان فاش تزادينا، j'ai، كنكتبو هنا العمر ديالنا شحال، je suis marié ou célibataire، donc كنديرو الحالة الاجتماعية هنا، et j'habite actuellement à. هنا الا كنا تزادينا في بلاصة وساكنين في بلاصة كنديروها et j'habite actuellement à، فين ساكنين دابا. J'ai obtenu mon baccalauréat en، وكنديرو هنا j'ai obtenu mon baccalauréat en، وكنديرو الشعبة اللي خدينا فيها البكالوريا ديالنا وال filière، بحال هنا par exemple sciences expérimentales filière physique يعني PC ou SVT، sciences de la vie et la terre، au lycée، كنكتبوا الاسم الثانوية اللي خدينا فيها البكالوريا ديالنا، à، وكنكتبوا هنا المدينة اللي خدينا فيها البكالوريا ديالنا والسنة اللي حصلنا فيها على البكالوريا ديالنا، mention ديالنا. Donc j'ai obtenu mon baccalauréat en sciences expérimentales, filière PC ou SVT au lycée كذا كذا à Casablanca au 2019. À mention très bien، moyenne، passable اللي كنديرو هنا. Puis je poursuivre mes études à la faculté des sciences، ou غادي تكتبوا puis je poursuivre mes études à la faculté de، يا اما نكتبوا يعني نكتبوا الاسم ديال la faculté ديالنا هنايا، par exemple sciences حسن deux بن مسيك ولا عبد الملك السعدي ولا عين الشق. غنكتبوا هنا اسم ديال la faculté ديالنا وكنكتبوا المدينة اللي خدينا فيها الاجازه. J'ai eu ma licence fondamentale. Donc هنا غادي نديرو يا اما licence fondamentale ou licence professionnelle، ça dépend licence اللي عندكم، وكنكتبوا ال filière اللي خديتو فيها licence، وكنكتبوا حتى l'option. L'option راها كتعني ال parcours، يعني التخصص اللي كنتو دايرين في الاجازة ديالكم، وكنكتبوا السنة اللي خدينا فيها الاجازه. ويستحسن انكم تكتبوا في شحال من عام خديتو الاجازه. الا كنتو خديتوها في 3 سنوات فمن الاحسن تكتبوا 3 سنوات، الا خديتوها في اكثر من 3 سنوات فما كاينلاش. ال mention ديال الاجازة ديالكم، الا كنتو خديتوها ب mention اللي هو مزيان فمن الاحسن تكتبوه، كنتو واخدينها passable فما كاينلاش. Donc نكملو: je faisais le cours de soutien aux élèves de primaire. Donc هنا كتبنا بلي راه انا كندوز يعني دروس الدعم والتقويم للتلاميذ الابتدائي. انا كنصحكم انكم ما ديروش التلاميذ الاعدادي، لانهم بحال اللي كنقولوا الا عرفوكم كديروا السوايع للتلاميذ الاعدادي بحال غيقصحوا معاكم. فمن الاحسن الا كنتو غتزيدوا les cours de soutien فتزيدوا غير الابتدائي. J'aime la lecture، غديروا هنا الهوايات ديالكم، وفي الاخر يعني هذا ما كان، يعني تكتبوا الهوايات ديالكم، وهنايا j'aimerais bien devient professeur futur، وانتم اللي بان لكم. Donc هنا ملي سالينا مع ال présentation ديالنا كالتالي، الان غادي ندوزو لبعض الاسئلة اللي كتحط بزاف، اللي كتبقى تردد، اللي سولتيه شنو كندير معاك في المقابلة الشفويه غيقول لك حطوا لي هاد الاسئله. مثلا وثائق الاستاذ، هادو الوثائق الاستاذ منها دفتر النصوص والجداده ودفتر التوجيهات ما الى ذلك. فهاد الوثائق هادو كيتسولوا عليهم. من بعد كيسولوا على مجالس المؤسسة اللي هما اربعه: كاين مجلس الاقسام، كاين المجالس التربويه، كاين المجلس التعليمية، وكاين مجالس التدبير. هاد المجالس هما بزاف كيتسولوا عليهم. حاجة اخرى، كيسولوا على ال didactique، des questions sur le didactique en français en arabe. ما عرفتش، يعني كيسولوك فراه في السنوات القديمة راه كيسولوا بالعربيه، دابا يقدروا يسولوك حتى في الجانب اللي هو بالفرنسيه. كيسولوا اسئلة على علوم التربيه، في المجالس راه داخله في علوم التربيه. كيقدروا يسولوا على حتى المنهاج دراسي. Donc كيسولوك بعض الاسئلة في التخصص ديالك، ضروري كيسولوك في التخصص ديالك، وكيعطوك ضروري انك تقدم لهم معلومات حول البحث، يعني البحث التخرج ديالك في licence، ضروري هذه. يعني كنصحكم انكم تكونوا déjà قديتو واحد ال paragraphe، petit paragraphe اللي كت expliquer يو فيها على البحث التخرج ديالكم، شنو درتيو فيه. Donc انا كنظن بلي غتكونوا ضابطينو مزيان، فمن الاحسن في خلال المقابلة الشفويه انكم يعني نتوما تسيروا الكلام، يعني la côté اللي نتوما فاهمينها والناحية اللي نتوما عندكم.